من الشخص اللي اقول له حسابي معاك عسير؟ انت حسابي معاك عسير، لا اصيدك، لا اصيدك، لا اصيدك يلي مطيرني، يلي مخليني ماني عارف ارضي من سماي، يلي مخليني اكبر كذاب قدام احساسي، ومخليني بني ادم مو قادر اكون صريح مع اقرب ناسي، لاني قاعد امثل قدامهم القوة وانا منك ضعيف. حسابي معاك عسير يا اخي، لخبطت كل حساباتي، عفستني، وانا في غنى عن هذا كله. انا في غنى عن اني اكون ضعيف من بعد انسان. غالي عن غالي يفرق، مو كل غالي بالسما يبرق. انت السما وانت كل نجومها، بس لو تحبني خلني ارتاح، لو تحبني روح، لو تحبني لا تتعبني الله يخليك، لو تحبني وشفت قلبي مال لغيرك ادعي لي ان الله يوفقني. يعني شلون؟ لا انت اللي راحمني ولا انت اللي مخلي رحمة الله تنزل علي. يعني يا اما اني انا اكون حبيبك او عمري ما شفت الحب نهائيا، لا عاد مو لهالدرجة. واوعدك، اوعدك ان شفتك تيسرت دروبك ومشيت، لا اقول عسى الله يهنيك يا رب، عسى الله يوفقك ان شاء الله، بس ادري اني راح ادعي دعوة واتمنى ان الله يتقبلها مني لانها مو من قلب. ادري اني انا اتمنى اكون الجديد والقديم والحالي بحياتك، لكن ادري بان انت متعب، ادري ان انت مستفز، ادري ان انت في كل الاشياء اللي ممكن ان هي تخليني حزين. بس صدق او لا تصدق، ليش قاعد اقول لك حسابي معاك عسير؟ لان النار بقربك اهون من الجنة بقربهم وهم قراب. روح، روح الله يسهل لك دروبك بعيد عني. روح، روح يا عساك ما تشوف بيوم هم وغم ولا ضيقة. روح، روح، انا حسابي معاك عسير، لا تلاقينا بعد فترة، لا لفيت الدنيا بعد فترة، لا جيت ترجع لي مرة ثانية وتقول وانا. على الرغم من ان الحين ودي اقول، راح اقول لك وانت شنو، انت كنت ماضي، انت اللي كسرتني وانت اللي غدرت فيني وانت لا كذاب. راح اقول لك هلا، حياك، اسمعك، اداريك، اطبطب عليك وواسيك، وادري انك بتاخذ مني حكي حلو وبتهديني جروحك، وبعدها بتعطيني ظهرك وتروح. صرت لك انا مصدر راحة مع انك عجزت تكون لي الراحة. حسابي معاك عسير، لو رجعت في ذاك اليوم راح نتواجه، راح نتحاسب، راح نتكلم كلام عميق. ولو اني ادري مع اول كلمة تحبك بعيونك قبل شفاهك بتقولها يطيح كل اللي بقلبي واللي براسي. هذا انا قدامك ضعيف، عشان كذي ودي انه يكون حسابي معاك عسير، ودي اني اكون مو لين، ودي ان قلبي ما يكون قدامك هين، ودي اني انا اوقف واقول لك لا وبس وروح، ودي اني انا اكون قوي من بعدك. بس كذاب، كذاب، اسمع واكتب واقول النفس لا عافت كل شيء تشوفه مر، وبيني وبين نفسي اقول مرك انت على قلبي حلا، وان قال لساني شيء فعيوني تفضحني بشيء ثاني، وان فز قلبي عليك مرة حتى لو انت بحضن ثاني هم لا تلومني. فحسابي معاك عسير لانك عرفتني على مرحلة بحياتي انا ما عرفتها من قبل. ودي بس اتفاهم معاك وافهم اخرة هالكلام هذا شنو، اخرة هالاحساس هذا شنو، معاك ولا بدونك، بس خلني افهم علشان اعرف ارسم حياتي. يا معلقني، يا معلقني، ولا اني اللي احب اتعلق. تصدق تخيل ان انا كذي قاعد اقول لك حسابي معاك عسير، وتخيل اني كذي بتحاسب معاك. ما قاعد اشوف اي عسارة بالموضوع، كل اللي قاعد اشوف حنية وذوق وادب واخلاق ما بعدها اخلاق. ليتك تتحلى بهالنضج، ليتك تتحلى بهالاحساس، ليتك تتحلى بهالاسلوب، ليتك تتحلى بكل ما سبق، ليتك لما انتي تبي تصفي حسابك معاي تصفية بكل كلمة حلوة، تصفية بكل ذوق من قلبك. اتمنى انك لا جيت تصفي حسابك معاي تصفية لانك تبينا نرجع حق بعض، مو علشان ولا واحد فينا يذكر الثاني بالشينة. اذا في حساب عسير بصفيه معاك ابي من بعده تكون لي معاي، ما ابي من بعده اقول لك فمان الله، الله يوفقك. انا كذاب، انا كذاب، انا كذاب، ولو ادعيت العكس. انا ابي قربك ابي قربك ابي قربك ولو قلت العكس، ولكن اوعدك وعد ان هالكلام ما راح اقوله لك قدام عيونك. بتسمعه عني وبتسمعه فيني، ولكن ما راح تسمعه مني. حسابي معاك جدا عسير، يا تروح وتخليني ارتاح، يا تي وتريحني. عندك حل من اثنين، وبعدها ممكن ان انت حاسب جد. يا تي وتريحني، عندك حل من اثنين، وبعدها ممكن ان انت حاسب جد.